تعالي اقول لك ازاي تعملي فسيخ في البيت احلى من الجاهز. هتجيبي كده بوري او طباره، الاتنين حلوين قوي. المهم عندي يكونوا مزارع، والاتنين دول عاملين حوالي كيلو. كل ما كبر معاكي كل ما كان دسم، وبالتالي اللحم بتاعه هيبقى طري. غسلت الخياشيم كويس جدا، بسيبه بقى ينشف لمده 6 ساعات، وبالمناديل بتاعه المطبخ كده بتاكد ان مفيش اي ميه فيه، ونعمل كده لجسمه مساج، والخطوه دي مهمه قوي. بعد كده بجيب الملح الرشيدي من عند العطار، وبحط عليه شويه كركم صغيرين وشويه شطه، والاضافات دي بصراحه اختياريه. وبعد كده بملى الخياشيم كويس جدا والبق، وبدهن الجسم، وبنلفها كده في 600 الف كيس. وبعد كده بنفتح عليه بعد 10 ايام. الف هنا والشفا، جربيه وان شاء الله هيعجبك.